الفلسطينيين في داخل الخط الأخضر هم جزء لا يتجزأ من الشعب. سأعود لك. نتابع هذه الصور من باب الساهرة، حيث نجوان ما الذي يجري هناك؟ نشاهد اعتداء من قوات الاحتلال على النساء الفلسطينيات. نعم وائل، نعم، اعتداء على النساء وعلى الشبان هنا في تقاطع شارع صلاح الدين وباب الساهرة. يتم الاعتداء بالضرب المبرح على النساء وعلى الشبان في هذا الموقع كما تشاهدون. يريدون اعتقالها، يبدو بأنهم يريدون تم الاعتداء سابقا. إذا نعم، قوات الاحتلال تعتدي على النساء في هذا الموقع وعلى مجموعة من الشبان. هذه حالة التوتر مستمرة في منطقة شارع صلاح الدين وباب الساهرة منذ ساعات الظهر وبعدها في ساعات العصر أيضا، مع بدء اقتراب مسيرة الأعلام الإسرائيلية في مدينة القدس. هناك حالة اعتقال لإحدى السيدات يتم اقتيادها من الجهة الأخرى إلى مركز الشرطة، وهنا هذا ضرب للشبان بالهراوات بشكل عنيف جدا. يتم الاعتداء على الشبان هنا دون أي سبب، وكما رأيتم تم الاعتداء على مجموعة من النساء دون أي سبب، فقط لوجودهم في هذه المنطقة. من جهة لا يسمحون لهم بالوصول إلى منازلهم، لا يسمحون، الشوارع معظمها مغلقة في هذه المنطقة، وفقط يتم فتح السواتر ويتم الضابط هنا يأمر الجنود بإخلاء المنطقة بالكامل من الفلسطينيين. وكما تشاهدون إخلاء هذه المنطقة يتم من خلال الاعتداء على الشبان بالضرب وأيضا على النساء كما شاهدتم. وتم اعتقال واحدة من السيدات، واحدة من دار اثنتين، إذن سيدتين تم الاعتداء عليهم واعتقالهم قبل قليل. وهناك مواصلة لملاحقة الشبان والفتية في هذا الموقع.